السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخواتي في الله، سوف نقدم لك دعاء جميل بأن يهدي الله الزوج لبيته ولزوجته. نصيحة إلى كل متزوجة حديثا، وإلى كل من لديها مشكلة مع زوجها، وإلى كل متزوجة تريد الحفاظ على زوجها، عليك بهذا الدعاء. وإن كنت لا تجيدين الكلام بالأدعية المناسبة، فمعناها لك في الدعاء التالي بكل ما يخص الزواج، للدعاء بها لك ولزوجك. اقرأي الدعاء بقلب خاشع وعين دامعة ويقين بأن الله سوف يستجيب لك. أحسن الظن بالله وألحي في الدعاء كل يوم حتى يتقبل الله منك ويهدي لك زوجك ويملكك قلبه وعقله. لنبدأ على بركة الله. اللهم يا مالك الملك، ملكني قلب من ملكته أمري. اللهم اصلحه لي وسخره لي واكفني شره. اللهم اجعل زوجي قرة عيني واجعلني قرة عينه ولا يرى أحدا غيري. اللهم اصلح بيننا ولا تجعل بأسنا فيما بيننا، واجعل بأسك على عدوك وعدونا. اللهم جملني في عينه واجعلني أجمل من الحور العين في عين زوجي. اللهم استر عنه عيوبي واستر عني عيوبه، ولا تجعله يرى مني إلا كل ما يحب ويرضى. اللهم حببه فيه وحببني فيه، وأظهر له محاسني وأظهر لي محاسنه، واقنعه بي وارضني بما قسمت لي وبارك لي فيه. اللهم ارضه عني وارضني عنه، وازرع محبتي في قلبه. اللهم اجعل ريحي عليه عطرا وريقي عسلا، وضمتي له أحب إليه من الدنيا وما فيها إلا منك يا ذا العزة والجبروت. اللهم اجعلني عونا له على طاعتك، واجعله عونا لي. اللهم اجعله حنونا وعطوفا ورحيما وكريما بماله وعواطفه علي. اللهم ارزقني حبه ورضاه وصدق حديثه، وإن غضب فألجم فاه بكلمة لا إله إلا الله، وأسكن غضبه بلا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم إني أستودعك قلب زوجي وسمعه وبصره ولسانه وفرجه في ودائعك، فاحفظها لي يا من لا تضيع ودائعك. اللهم اطمس على قلب زوجي وسمعه وبصره أن لا يرى من نساء الدنيا غيري. اللهم رد زوجي لي ردا جميلا. اللهم إني أسألك باسمك الحبيب الكافي أن تكفيني كل أموري مع زوجي مما يشوش خاطري ويزهر ناظري. اللهم ألف بين قلبي وقلبه كما ألفت بين قلوب عبادك. اللهم سخره لي كما سخرت البحر لموسى. اللهم سخر لي سمعه وبصره وقلبه وماله. اللهم اشرح صدور أهله لي، واشرح صدري لهم، وسددني اللهم في أفعالي وأقوالي بقوتك وقدرتك يا رب العالمين. اللهم حصني وزوجي بحصنك الحصين وحبلك المتين من كيد الكائدين وحسد الحاسدين وسحر الساحرين وظلم الظالمين وعبث العابثين وتسلط وتلبس الجن والشياطين. اللهم اصرف عني وعن زوجي كل ما يكدر صفوة.
اللهم ارزقني معه التوفيق والسعادة والذرية الصالحة. اللهم ارزقني حلال الزوج والولد ومالا حلالا من العدل وقراءة القرآن إلى الأبد. اللهم اقذف حبي في قلب زوجي، اللهم زده حبا لي وصراحة معي وتعلقا بي. اللهم يا مؤلف القلوب، ألف بين قلبي وقلب زوجي على محبتك وطاعتك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعله لي كما أحب، واجعلني له كما يحب، واجعلنا إليك كما تحب وترضى. اللهم عظمني في قلب زوجي، واجعلني ماء عينه ودم قلبه ودفء حياته، واسعدني ولا تشقيني معه يا أرحم الراحمين. اللهم اصرف نساء الكون عن زوجي، اللهم لا تفرق بيني وبينه، اللهم لا تجعل لزوجي حظا في النساء مع غيري، واجعلني الزوجة الوحيدة له، وارزقني ذرية صالحة منه، وبارك لنا في ذريتنا. اللهم ارزقني وده وحبه، وارزقه ودي وحبي. اللهم اجعل زوجي حبيبا حليما كريما هينا لينا معي. اللهم حنن قلبه علي. اللهم بحولك وقوتك تضع مودتي في قلبه، انت ولي ذلك والقادر علي برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم وفقني مع زوجي، واجعل بيننا حبا كبيرا، وابعد عننا الحسد والشك فيما بيننا، واجعلنا متحابين دوما، واجعله يراني باروع نصره، وزد أجرنا واغفر لنا وارحمنا. اللهم وفق كل زوجة مع زوجها، واجعل بينهما حبا كبيرا، وابعد عنهما الحسد والشك، واجعلهم متحابين دوما، واجعل كل زوج يرى زوجته بأروع نظرة، وزد أجرهم واغفر لهم وارحمهم. وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. آمين يا رب العالمين.